الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: يقول الله عز وجل: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. يقول الله تعالى لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم: قل للناس هذه سبيلي، أي طريقي التي أدعو إليها، وهي السبيل الموصلة إلى الله وإلى دار كرامته، المتضمنة للعلم بالحق والعمل به وإيثاره وإخلاص الدين لله وحده لا شريك له. أدعو إلى الله أي أحث الخلق والعباد إلى الوصول إلى ربهم، وأرقبهم في ذلك وأرهبهم مما يبعدهم عنه. ومع هذا فأنا على بصيرة من ديني، أي على علم ويقين من غير شك ولا امتراء ولا مرية. وكذلك من اتبعني يدعو إلى الله كما أدعو على بصيرة من أمره، أي يأمر الله عز وجل نبيه محمد صلى الله عليه وسلم بأن يقول للناس في هذا القول بيان طريقة دعوته عليه الصلاة والسلام، أن يقول للناس ويبين لهم طريق دعوته. قل هذه سبيلي، أي طريقي التي أدعو بها إلى الله عز وجل وإلى دار كرامته وإلى الجنة هي دار كرامة الله سبحانه وتعالى. هذه السبيل متضمنة للعلم بالحق والعمل به. لا بد في سلوك هذا الطريق أن يكون سالكها على علم، أن يكون سالك هذه الطريق على علم، لأن الدعوة إلى الله عز وجل لا بد أن يكون الداعية على علم بما يدعو إليه، على علم بما يدعو إليه. فمن دعا بجهل فإنه يضر أكثر مما ينفع، من دعا بجهل فإنه يضر أكثر مما ينفع. ولذلك ما انتشرت البدع ولا الخرافات ولا المحدثات إلا بسبب من يدعون بالجهل وليس عندهم علم. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم حذر من اتباع الجهال، وبين أن هناك من يدعو على جهل، أن هناك سيكون من يدعو على جهل. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور الرجال، وإنما من صدور الرجال، وإنما يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. إذن لا بد للداعية إلى الله عز وجل أن يكون على علم بما يدعو إليه، وأن يعمل بما يدعو إليه. العلم بما يدعو والعمل أيضا
وتقديم الحق. العمل هو أن يعمل بالحق ويؤثره على الباطل وعلى اتباع الهوى، فهذا هو العلم الذي ينفع، هذا هو العلم النافع لصاحبه، أن يعمل به وأن يمنعه عن أن يعمل بالباطل، بل يؤثر الحق على الباطل، وأن يخلص لله عز وجل في عمله، وكذلك أن يدعو الناس إلى الإخلاص لله عز وجل وإلى توحيد الله عز وجل، فهذا أعظم ما دعا إليه العباد وأعظم ما دعت إليه الرسل وما دعا إليه الأنبياء، توحيد الله عز وجل. فمن قام بالدعوة إلى التوحيد فقد سار على طريقة الأنبياء والرسل وعلى طريقة خير الخلق وخاتم الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم. أما من يزهد في أمر التوحيد وفي أمر الدعوة إلى التوحيد فهذا ليس على طريقة النبي صلى الله عليه وسلم وليس على سبيل محمد صلى الله عليه وسلم. من يزهد في أمر التوحيد وفي أمر الدعوة إلى التوحيد ويقول التوحيد لا يحتاج إلى مثل هذا الاهتمام، التوحيد يدرس في ساعة، وبعضهم يقول في 4 أيام، وبعضهم بل يقول في 4 دقائق، هذا دليل على جهله. من يقول أن التوحيد يعني يدرس في أيام قلائل أو في ساعات أو في دقائق، هذا دليل على جهله، ومثل هذا لا يؤخذ منه العلم، ومثل هذا يحذر منه ويحذر منه ولا يغتر به. وإن ظهر في مواقع التواصل الاجتماعي، إن ظهر على الشاشات وأظهر البكاء والخشوع والصيحات ويعني العويل وأنه ناصر لدين الإسلام وأنه فهذا مردود. أنت تزهد في أمر هو أعظم ما يقوم به الداعية إلى الله عز وجل، الدعوة إلى توحيد الله عز وجل، أنت تزهد فيه، قولك مردود، أنت لست على سبيل محمد صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم دعا إلى التوحيد من أول ما يعني بعث إلى آخر حياته وهو يدعو إلى التوحيد، 10 سنوات هذه فقط يدعو إلى التوحيد، لم يؤمر بصلاة ولا بزكاة ولا بحج ولا بصيام، إنما فقط أمر بالدعوة إلى التوحيد، إلى توحيد الله عز وجل. 10 سنين وأنت تأتي تقول التوحيد يدرس في 4 دقائق، التوحيد يدرس في 4 أيام أو في ساعة، هذا دليل على جهلك، هذا دليل على جهلك وإغواء الشيطان لك، وأنك لست على سبيل محمد صلى الله عليه وسلم. 10 سنين يدعو إلى التوحيد، وبعد 10 أيضا دعا إلى التوحيد، لكن فرضت عليه يعني الفرائض، وما زال يدعو إلى التوحيد حتى آخر ما يأتي. لعن الله يعني إلى آخر حياته، لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، يحذر ما صنعوا وهو في سكرات الموت وهو يدعو إلى التوحيد ويحذر من الشرك. قال أي أدعو إلى الله، أحث الخلق، وهذا هي يعني مهمة الداعية إلى الله عز وجل، أن يحث الناس ويرقبهم إلى طاعة الله، وأعظم طاعة لله هي توحيد الله، وهو ما يوصل به العبد إلى ربه. فإذا
عدم التوحيد فإن الطريق مقطوع، ليس هناك طريق يوصل إلى الله من غير توحيده سبحانه وتعالى. قال فأنا على بصيرة، أي على علم ويقين. لا بد أن يكون الداعية على بصيرة، بصيرة بما يدعو، على علم، وكذلك بمن يدعوه، بحال المدعو. قال وسبحان الله عما نسب إليه مما لا يليق بجلاله أو ينافي كماله، وما أنا من المشركين في جميع أموري، بل أعبد الله مخلصا له الدين. سبحان الله، أي أنزه الله عما وصفه به المشركون من أن له شريك، أو مما وصفه به المشركون أن الملائكة بنات الله. فالواجب على العبد أن ينزه الله عز وجل عما لا يليق به، فجميع الخلائق تنزهه، تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. وما أنا من المشركين، أي يتبرأ من الشرك، وهذا الواجب على العبد أن يتبرأ من الشرك وأهله. إنني براء مما تشركون. قد كان لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تشركون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. الرجز الأصنام، وهجرها تركها وترك أهلها، أي المشركين بالله عز وجل الذين يعبدون الأصنام. بل الواجب أن يخلص العبد الدين لله وأن يوحد الله. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، وغير ذلك من الآيات. قال ثم قال تعالى وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا، أي لم نرسل ملائكة ولا غيرهم من أصناف الخلق، أي ولا نساء، إنما الأنبياء والرسل من الرجال، وأما النساء فليس فيهن نبيا ولا رسولا. وأما مريم فهي صديقة، وعيسى بن مريم وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. ما المسيح ابن مريم في سورة المائدة قال الله عز وجل أفلا يتوبون إلى الله والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة. هذا أعظم المقامات وصفها الله عز وجل بأنها صديقة، ولو كانت نبية لبين في هذا المقام بأنها نبية، فليست مريم بنبية. وكذلك أم موسى، وكذلك امرأة سارة، سارة امرأة نبينا إبراهيم خليل عليه الصلاة والسلام، خليل الله. سارة عندما بشرتها الملائكة بإسحاق، بشرتها الملائكة بإسحاق، فهذا
فهذا يعني ليس بمجرد هذا الإيحاء إليهن بأنهن صرن بهذا نبيات. أوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة. فالأنبياء والرسل من الرجال وليسوا من النساء. قال أي لم نرسل ملائكة، وكذلك من يعني البشر نوحي إليهم من أهل القرى، ليسوا من السماء، ليسوا من الملائكة. قال لم نرسل ملائكة ولا غيرهم من أصناف الخلق، فلأي شيء يستغرب قومك رسالتك ويزعمون أنه ليس لك عليهم فضل، فلك في من قبلك من المرسلين أسوة حسنة. لماذا يستغرب قومك يا محمد بأن الله أرسلك؟ فالله عز وجل ما أرسل من قبلك إلا رجال مثلك وفضلهم على الخلق، فلماذا يستغرب قومك ويزعمون أنه ليس لك فضل؟ بل لك الفضل عليهم وعلى جميع الخلق. قال فلك في من قبلك من المرسلين أسوة حسنة نوحي إليهم من أهل القرى، أي لا من البادية بل من أهل القرى الذين هم أكمل عقولا وأصحوا آراء، وليتبين أمرهم ويتضح شأنهم. أفلم يسيروا في الأرض إذا لم يصدقوا لقولك أي قومك إذا لم يصدقوا بأنك رسول يسيروا في الأرض فينظروا. قال فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كيف أهلكهم الله بتكذيبهم، فاحذروا أن تقيموا على ما قاموا عليه فيصيبكم ما أصابهم، ولدار الآخرة أي الجنة وما فيها من النعيم المقيم خير للذين اتقوا الله في امتثال أوامره واجتناب نواهيه، فإن نعيم الدنيا منقص منكد منقطع، ونعيم الآخرة تام كامل لا يفنى أبدا، بل هو على الدوام في تزايد وتواصل وعطاء غير مجذوذ، عطاء غير منقطع. أفلا تعقلون أي أفلا يكون لكم عقول تؤثر الذي هو خير على الأدنى؟ فمهما كان من نعيم الدنيا فإنه منقص في أثنائه ومكدر يعتريه، يكون فيه الهم والحزن والغم، الهم والحزن والغم، وكذلك زائل، إما أن يزول ذلك النعيم عن العبد، وإما أن يزول العبد عن النعيم بأن يموت. أما نعيم الآخرة فليس فيه منقص ولا مكدر ولا يزول، بل هو أبد الآباد. فينادي مناد يا أهل الجنة يا أهل الجنة إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا، وإن لكم أن تشبوا يكونوا شباب فلا تهرموا أبدا، وإن لكم أن تنعموا فلا تيأسوا فلا تبأسوا أبدا، فلا تبأسوا أبدا. أبد الآباد في نعمة، أبد الآباد في شباب، أبد الآباد في صحة. وينادي مناد يا أهل الجنة أن خلود فلا موت، أن خلود فلا موت. أما نعيم الدنيا فإنه زائل وكذلك منقص في أثنائه. فالعاقل هو من يؤثر النعيم الدائم الأبدي السرمدي الذي لا يزول على النعيم الزائل، على النعيم الزائل. نسأل الله أن نكون من أهل الجنة، ونسأل الله نسأل الله الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل.
ونعوذ به من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. قال حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. يخبر تعالى أنه يرسل الرسل الكرام فيكذبهم القوم المجرمون اللئام، وأن الله تعالى يمهلهم ليرجعوا إلى الحق، ولا يزال الله يمهلهم حتى إنه تصل الحال إلى غاية الشدة منهم على الرسل، حتى إن الرسل على كمال يقينهم وشدة تصديقهم بوعد الله ووعيده ربما أنه يخطر بقلوبهم نوع من الإياس ونوع من ضعف العلم والتصديق، فإذا بلغ الأمر هذه الحال جاءهم نصرنا فنجي من نشاء وهم الرسل وأتباعهم ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين، أي ولا يرد عذابنا عمن اكترم وتجرأ على الله فما لهم من قوة ولا ناصر. وهذا فيه تسلية للمؤمنين وبشارة لمن سار على طريق محمد صلى الله عليه وسلم أنه مهما بلغت الشدة ومهما طال الكرب فنصر الله آت لا محالة، ولكن لن يكون ذلك إلا باتباع النبي صلى الله عليه وسلم وعدم الابتداع، ولا يكون ذلك إلا إذا نصر المؤمنون الله عز وجل، وذلك بنصر دينه وبإعلاء كلمته بنصر دينه بنصر سنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. فإذا قام العباد بنصر دين الله عز وجل فإن وعد الله آت لا محالة، إن تنصروا الله ينصركم، وكان حقا علينا نصر المؤمنين. فإذا نصر العباد دين الله عز وجل أتاهم ما وعد الله عز وجل به، وإن طالت الكربة واشتدت الغمة وضاقت بهم الأرض بعباد الله المؤمنين، ضاقت بهم الأرض فنصر الله آت لا محالة، حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. وما يحصل يعني مناسبة لهذا المقام ما يحصل في هذه الأيام من اعتداء إخوان القردة والخنازير ومن ناصرهم وعاونهم من أهل الكفر والإلحاد من الاعتداء على إخواننا في غزة من قتل وتشريد وتدمير تتقطع القلوب كمدا وتكاد أن تقطر العين دما مما يحصل من هذه المجازر والمآسي التي تحزن قلب كل مسلم، ويتألم لذلك كل مسلم، هنا ينبغي للمسلم أن يتذكر ما هو المخرج وما هو السبب الذي تنجلي به هذه الكربة وتنفرج به هذه الشدة. لا تنفرج الكربة والشدة بمظاهرات أو باعتصامات أو بهتافات أو بعواطف أو بحماسات، فهذه لا تنفع، لا تسمن ولا تغني من جوع. إنما السبب الذي تنفرج به الأمة وينجلي به الكرب
تذهب به الشدة ما أمر الله عز وجل به. إن تنصروا الله ينصركم. الرجوع إلى دين الإسلام والتمسك بالدين الصحيح والاعتصام بحبل الله عز وجل. أليس المسلمون اليوم في أمر المخالفات وفي أمر المحرمات كثير يفعلونها، وفي أمر الواجبات لها تاركون؟ ننظر عباد الله إلى المساجد، حال المسلمين مع المساجد. تجد المساجد خاوية على عروشها. لربما في المسجد يصلى في الحي الذي فيه أناس كثير، ربما يصلون إذا اجتمعوا إلى 100 شخص، إلى 100 رجل في مكان واحد، لكن في المسجد لا تجد إلا 10، أو إذا كثروا إلى 20. أين البقية؟ أين البقية؟ أليست الصلاة واجبة على الجميع، أم هي واجبة على هؤلاء فقط والبقية لا تجب عليهم الصلاة؟ هذا في أمر المساجد. لكن إذا ذهبت إلى الملاهي، إلى الملاعب، إلى المظاهرات والاعتصامات بالملايين يخرجون، أين هؤلاء مع المساجد؟ أين هؤلاء في المساجد؟ نريد النصرة يخرج. نحن نطالب بإيقاف الحرب، نحن مع أهل غزة، نحن مع فلسطين. ملايين في الشوارع يخرجون مظاهرات. هل أنتم صحيح تريدون هذا النصر؟ تريدون أن تنكشف هذه القمة؟ ليست بهذه الأمور التي لم يأت بها ديننا. أين أنتم في المساجد؟ هذا فقط مجرد كلام. هذا الكلام سيقوله حتى الكافر النصراني يدين. بعضهم يأتي في شاشات التلفاز ويقول نحن ننكر مثل هذه الأفعال من الاعتداء، وهو نصراني كافر. إذن أنت مثله تقول. القول سيقوله حتى الكافر، القول سيقوله حتى الكافر، لكن لابد من العمل. تريد النصرة، تريد أن يرتفع ما حل بالمسلمين من الضعف والذلة والهوان، اعتصم بحبل الله، ارجع إلى كتاب الله وإلى سنة النبي صلى الله عليه وسلم. لا تعمل إلا بدين الله، قم بالواجبات وانتهي عن المحرمات، وسيأتي نصر الله عز وجل. سيذل اليهود والنصارى وسيركعون للمسلمين وسينحنون للمسلمين. لن ينحنوا للمسلمين بمجرد أقوال وصراخات وعويلات، لن ينفع ذلك. هؤلاء لن يرعبهم إلا التمسك بدين الله، ولن يخافوا إلا أن يرجع المسلمون إلى دين الله. كما يقول العلماء والله لن يخاف الأعداء من الدبابات والطائرات مهما امتلك المسلمون من القوة، من السلاح والعتاد، فهم لا يخافون من ذلك، لأنهم هم الذين يصنعونها، ومنهم يشترى السلاح. كيف سيخافون؟ يبيعون لك سلاح ويصنعون أقوى منه، فهم لا يخافون من السلاح. إنما يخيفهم الدين، يخيفهم أن المسلمين يلتزمون بالصلاة في بيوت الله مع جماعة المسلمين. عندما يشاهدوا أن المساجد تمتلئ، هنا سترتعد فرائصهم، هنا ستتزلزل قلوبهم، هنا سيخافون ويرجعون ويرتدعون عما يفعلوه اليوم من المجازر والمآسي بإخواننا. فالله في الرجوع إلى دين الله والاعتصام بحبل الله. قال لقد كان في قصصهم، أي في قصص الأنبياء والرسل مع قومهم، عبرة لأولي الألباب، أي يعتبرون بها أهل الخير وأهل الشر، وأن من فعل مثل فعلهم ناله ما ناله من كرامة أو إهانة، ويعتبرون بها أيضا ما لله من صفات الكمال والحكمة العظيمة، وأنه الله الذي لا تنبغي العبادة إلا له وحده لا شريك له. وقوله ما كان حديثا يفترى، أي ما كان هذا القرآن الذي قص الله به عليكم من أنباء الغيب، ما قص من الأحاديث المفتراه المختلقة.
ولكن كان تصديق الذي بين يديه من الكتب السابقة يوافقها ويشهد لها بالصحة وتفصيل كل شيء يحتاج إليه العباد من أصول الدين وفروعه، ما يحتاجوه من أمور الدنيا والدين ومن الأدلة والبراهين، وهدى ورحمة لقوم يؤمنون، فإنهم بسبب ما يحصل لهم به من العلم بالحق وإيثاره يحصل لهم الهدى، وبما يحصل لهم من الثواب العاجل والآجل تحصل لهم الرحمة. نكتفي بهذا القدر إلى هنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.